شو اشتقنا لبيروت وللصبحية بساحة النجمة. مشوا معي ع قهوة نصار. لا، مش مجرد قهوة، قهوة وتحلاية وقعدة حلوة و interior فخم ولقمة لبنانية هنية و international كمان. البار بيقدم selection واسعة من ال drinks وال coffee اللي فيكن تستمتعوا فيهن outdoor إذا كانت صاحية، أو indoor إن كان تحت أو بال lounge الفخم اللي شايفينه قدامكن بالطابق التاني. ومحبي الطاولة ما نسيوكن، وأكيد هيك قعدة ما بتكمل بلا ال dessert. أما بالنسبة للأكل فشي فاخر على الآخر، إن كان من ال presentation الحلوة، الألوان اللي بتفتح النفس، الطعم الطيب، وال variety بالأطباق ال international من pasta، burgers، salads، appetizers وغيرهم، وحتى بالسفرة اللبنانية الجدا غنية. والسفرة اللبنانية بتنعرف من لوحات النية، الحمص والتبولة، والتلاتة أطيب من بعض. أما المقبلات كل طبق بيحكي قصة نكهة مميزة رح تستلذوا فيها بكل لقمة. وبالأطباق الرئيسية اخترت المشاوي، وفيكن تنقوا بين الطاووق الأحمر أو الأبيض، والدجاج المشوي ال super juicy و tender مع الثوم. الأكل جداً جداً رائع، ما رح تعرفوا عن شو عم بحكي تتنزلوا وتجربوا.